Smile fair as spring, as towards him he draws you. His tongue sharp and silvery as he implores you. Your wishes he grants as he swears to adore you. Gold, silver, jewels, he lays riches before you. Jews need be السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم جاسر أو جاسر، رجعتكم مقطع جديد، وهذا المقطع سويته أفضل عتاد في اللعبة، أفضل عتاد لتحمل الضرر الوحوش، جميع الوحوش. شوف زي ما تشوفين في هذا الفيديو، كلاب، مجموعة من الكلاب، 5 هجمات ولا تأثرت. وهذه وحوش النقر، 2 3 ضربات، 4 ضربات، 5 ضربات، 6 ضربات. شوفوا الطاقة الحيوية حق جيرالت ما تأثرت أبدا ولا شيء. بعرضكم الوحوش اللي عشان تشوفون قوة يسمونه الدرع. هو طبعا الدرع قوي، الدرع والقدرات والأسلحة كلها تكمل بعض، يعني مو بس الدرع. يعني إذا قلت لك الدرع وصف مو دقيق، يمكن تلاقي درع أقوى من هذا الدرع في اللعبة. وهذا الحين الجنود مستوى نفس مستواي تقريبا 72 أخضر، بس برضه يعتبر ترى من القوياء يعني الجنود. ضربتين 3 4 5. شوف الطاقة الحيوية تنزل بشوي شوي، ولا كأنه ينضرب جيرالت. طبعا لو أنت تلعب يعني مستوى طبيعي تشوف الطاقة على طول الطاقة الحيوية على طول تنقص. وعلى فكرة مستوى الصعوبة اللعبة اللي حاطها أنا مستوى صعب، حتى السيف ضربته قوية. شوف كم يوصل 4000، شوف 7000 وصل للضربة. بس هذا الدرع يعني مسوي عشان يتحمل الضرر، مو هجومي. بغض النظر حتى هجماته قوية، بس انه الدرع قوي بس دفاعي. وهذا الوحوش اللي اسمه ايش؟ حشرات اندريجة، هجومية وهجماتها سامة، يعني تضرب ضربتين. شوف الطاقة كيف تنزل شوي شوي. شوف هذا العلامة الحمراء تطلع عند يسمون تحت الزيوت اللي انا استخدمها، هذا السم حق الحشرات. وهذه العناكب او الذئاب، هذا الذئاب. انا اعرضكم مجموعة من الهجمات حق الوحوش، شوف عشان تشوفون قوة العتاد اللي انا حاطه. وبشرح لكم حبة حبة كيف تسوي القدرات والدرع اللي انا حاطه وميزاته. هذه خنازير البرية قوية جدا، هاي جربتها انا قبل، اول تختيمة للعبة كانت تنقص ربع الطاقة، طبعا قبل ما اسوي الدرع هذا والقدرات. بس الحين شوف كيف هذه هجمة، شوف ما يتأثر ابدا، الطاقة الحيوية جامدة مرة. شوف العناكب، مجموعة من العناكب. هذه العناكب خصم سيء جدا، من اغث الوحوش في اللعبة. شوف كلهم يهجمون، واذا قربت تضربهم ينحشون. شوف كيف اذا سوى عليك الشبك كلهم يهجمون. حذفت هذه الاشياء. شوف هذا اخر وحش تقريبا بعرض لكم، بعدها بشرح لكم العتاد. دمرنا حقه هذا الطوطم عشان يجي وحش الليثة. اغلب الوحوش اللي حطيتها انا في البداية كلها مجموعات، في طبعا اغلب الوحوش تكون الصعبة تكون مجموعات تجي. اما هذا الوحش هو فرد، واحد ضد واحد،
ونشوف قوة هجماته، عشان تأثر بطاقة جيرالت ولا لا. هذه الضربة الأولى، الضربة الثانية، الضربة الثالثة، الضربة الرابعة. شوف الطاقة الحيوية ما تنقص. هذه الضربة الخامسة والسادسة، الضربة 7 8. شوف متحمل الشاشة هاي، هو انه ضربني يعني، يعتبر انه ضربني، بس الطاقة الحيوية ابدا ما تنقص. شوف ضربة قوية تعتبر، بس طيب الحين شوف هذا عندي القدرات حاطة انا كلها. بشرب الحين مشروب التنقية عشان اصفر كل شيء وابدأ من جديد اشرح لكم القدرات. مشروب التنقية هذا عشان يرجع لي كل نقاط القدرة. طيب اول شيء اتخاذ القرار. اختار اتخاذ القرار ووصله لين مستوى 5. ارفع القدرة الى مستوى 5. حلو. اول شيء اتخاذ القرار في القدرات الحمراء اللي هي القتالية. بعده تدريب القوة، يزيد الضرر حق الهجوم زي ما هو موجود في الشرح، بس انا طبعا ما بقرا هذا، يمديك ترجع وتقرا، بس نسوي زي ما اسوي القدرات انا. نقاط القدرة. بعد ضربات ساحقة. شوف هذه الضربات الساحقة هي اللي الضربة تقوي الضربة. انا لخبطت بين ضربات ساحقة والتمزيق، كنت بشرح على التمزيق بس نسيت. شوف هنا ما انفتح اخر صفين. ليش ما انفتح؟ لازم تشتري او تطور بعض القدرات عشان تفتح لك. انا الحين صرفت 15 نقطة، لازم توصل 20 نقطة. طور اي شيء عندك هنا تبغى تطوره لين ما يعني تصرف 20 نقطة عشان يفتح اخر صفين. ضربات دقيقة انا طورت، طبعا ما راح احتاج اي واحد. وخفة الحركة انا بس اطورهم كذا عشان يفتح اخر صفين. بس عندك ابدي، ترى ابدي ممتاز لو توصله اخر شيء ممتاز برضه، بس يعني في هذا الفيديو ما راح نحتاج. طيب فتح اخر صفين. ابغى اخذ تمزيق. التمزيق هو اللي يخلي ضربة قرى قوية. اضغط مثلث يوم تبغى تسويها التمزيق خليك ضاغط على مثلث عشان ضربة قرى تكون قوية. خليك ضاغط على مثلث. وعندك الدوام برضه، خليك ضاغط على مربع اذا تبغى تفعل الضربة. اذا ضغطت مربع عادي ما راح تصير، لازم تضغط مربع ضاغط عليه. الحين القدرات اخر شيء اللي هي اساليب مدرسة الدب. ليش انا اخترت اساليب مدرسة الدب؟ لاني انا حاط عتاد الدب في مقطع قبل انا نزلته حق الدرع الاسطوري معدات الويتشر. وتحط هنا مغير طبعا احمر قوة الهجوم، وهنا برضو مغير احمر كبير. هذا كله كبير. لازم تطور المغير الاحمر الصغير. اول شيء 5%، بعدين 7%، بعدين 10%. وحط هنا مغير اخضر يمين، مغير اخضر يسار تحت، لان الحين بنطور القدرات الخيميائية. لان تقريبا السر في الفيديو القدرات الخيميائية. نطور تحمل معزز نوصله لاخر شيء. تحمل معزز، بعدين نصال مسممة برضه توصله لاخر شيء. طبعا اذا ما عندك نقاط قدرة كافية حاول توصل يعني توازن بين القدرات. القدرة ارهاب هذا عشان تخوف الخصم كذا ممتاز. طبعا هذا تعتمد على نوع الزيت. اذا مثلا قدامك وحش ذئب او كلاب تختار زيت الوحوش، قدامك بشر تختار زيت البشر، وزي كذا تحول طفري للأنسجة توصله لآخر شيء برضه. بعد يتحمل مكتسب عشان يتحمل السمية عندك، لأنك راح تستخدم
سموم واجد. ايش رايكم حبة حبة انواع الزيوت اللي راح نستخدمها، وتركيبه مثبتة اخر شيء. حلو. الحين ايش نختار من الجرعات؟ او اصبر قبل ما ناخذ الجرعات. شوف عندك هذا انا السيف اللي استخدمه كلهم معدات ويتشر. شوف السكينة ها مكتوب لك عند وصول نقاط الادرينالين الى اقصى مستوى ممكن، تقل بثبات حتى تصل الى الصفر. لما توصل نقاط الادرينالين الى 3 اول ما تنقص الطاقة عندك تتعبى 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 وكذا. وهذا سيف الدب الاسطوري الفضي المتقن. شوفوا يا شباب اللي انتم لو تلاحظون في الدب الاسطوري ما يطلع معدات ويتشر اسطورية، ما تكون اسطورية الا اذا كنت حاط مستوى الصعوبة صعب او صعب جدا. اذا كنت حاطه مستوى الصعوبة متوسط او سهل ما راح تطلع لك. شوف انا حاط قوة الانتعاش والثاني سكينة، وهنا حاط الانتقام. شفت في بداية المقطع يوم يطلع زي البرق من درع جيرالت، هذا هو الانتقام. يوجه 30% ضرر للوحش او الخصم اللي انت تقاتله. شفت الانتقام والانتعاش. شوف انا ماخذها من صانع الاحرف الرونية هذا. ها ما يطلع لك الا اذا اشتريت الاضافة اللي اتوقع اسمها هيرتس اوف ستون، قلوب من حجر. شوف هذا مكانه. ولازم توصلوا لاخر شيء. كيف توصلوا لاخر شيء؟ شوف هذه البداية اول ما جيت له كان مطفر او الظاهر انه انسرق او زي كذا. يقول لك قصته باك تدفع له فلوس عشان. شوف اول شيء اعطيته 5000 عشان اطور معداته. هاي يقول لك يكفي كبداية. بعدين جيت مرة ثانية واعطاك مهمة برضه تسويها. سويت انا مقطع كيف تجيب فلوس واجد، وهذه برضه تعطيه 10000 مرة ثانية. الحين صار 15000. Thanks in the thousands. Too kind you are to me, truly. Your work's worth the coin. Good to see. واخر شيء yes. تعطيه 15000. يقول لك يطلب الاغراض from Novigrad crafters. Many are. تعطيه اخر شيء 15000 يعني الاجمالي كله 30,000. Better be all you need. For tools it is. شوف يقول لك ايضا هناك مكونات نادرة. شوف ايش يرد عليه جيرالت. يقول لك الا لن يحدث والان دعني ارى ما حققت بعد مرور ايام قليلة. هنا تقدر بعدين تجي تشوف تحط نفس اللي انا حاطه على السيف على السيوف وعلى الدرع برضه. قوة الانتعاش والسكينة والانتقام. يمكن يا شباب تلاقون درع افضل من درعي تسوونه، بس انا تقريبا لحد الحين انا شايف درع الدب افضل درع لقيته. طيب الحين الزيوت. هذه الزيوت نختارها على حسب الخصم اللي نحن راح نقاتله. ضدك بشريين تختار زيت هذا، ضد البشريين والاقزام زيت بنيات. اذا كان عندك وحوش عناصرية اللي هي وحوش النار وحوش الجليد وزي كذا، زيت اكل جثث ضد النقر وضد الساحرات. مستخلص وحوش الفتخاء نختار، هذا شيء اساسي. مستخلص وحوش الفتخاء يمكن مكانه غير، بس انا كتبت لك مستخلص وحوش الفتخاء عشان تعرف. وعندك مستخلص وحوش العناصر الارضية، هذول اشياء اساسية. وعندك هذا مستخلص ايكيمارا، وعندك المشروب القمر المكتمل برضه هذا اساسي. شوفوا هنا بعض المشروبات اللي لازم تكون موجودة عندك تحطها، تستخدمها على حسب انت احتياجك. هذه اذا كان عندك خصوم كثار تستخدم مشروب بليزارد عشان كل ما تقتل واحد يبطل الوقت وكذا تستفيد يعني. وعندك هذا مشروب البومة الصفراء، هذا يرفع قوة التحمل. وعندك مشروب ماريبور فورست، هذا يرفع الادرينالين ممتاز جدا. واذا انخفض الادرينالين الطاقة عندك تتجدد يعني تعيش ملك يا رجل. وعندك مشروب الصاعقة، هذا يقوي ضربة السيف. شوف يقول لك يزيد الضربة الفرصة الحاسمة. شوف هذا اخر خصم انا حاطه، وشوف كل مستواهم ايش احمر. اقوى شيء يعني هذا بضربتين يقتله، بس شوف كم ضربة راح انضرب منهم ولا راح اموت.
شفت هذا قنبلة، هذا قنبلة شمالية عشان أجمدهم، بس ما راح يتجمدون لأنهم مستواهم أحمر. لو كان مستواهم أخضر نفس مستواي كان تجمدوا. كم يبقى الضار معاه نفس الوقت، ولا راح يتأثر أبدا. شوف هذه ضرب ضربة، الضربة الثانية. شوف هذه الضربة يا شباب اسمها قوة تمزيق، هذه الدوامة، الحركة اللي قاعد يدورها يحب نفسه. شوف هاي التمزيق تخليك ضاغط على المثلث من 2 إلى 3 ثواني، بس لأنه مزاحم ما أقدر أضغط مثلث واحد عشان ما أنظلم. وهذه الدوامة تخليك ضاغط على المربع. الدوامة والتمزيق يستهلكون قوة التحمل، عشان كذا أنت تختار المشروب البنفسجي هذا عشان يرفع قوة التحمل بسرعة. شو ما يضرب ما يتأثر عندي الطاقة حق هذا. حاول تتضارب مع مستوى احمر زي كذا، عرفت ترمي عليهم قنبله وكلهم يجون يضربونك قبل لا تسوي حق المقطع الفيديو. شوف كم تتحمل طاقتك، بعدين سوي نفس الفيديو حقي عشان تشوف الفرق. 180 درجة. شوف يضربون بس ما يتأثر. شوف ضربة ضربتين، ها اضرب يلا 3 4 5 6. شوف بضربهم بالبكوس حتى، بس طبعا هذه حركة غلط انا سويتها بكوس، لانه انت الحين ما راح تسترد الطاقة. شوف كيف كنت بموت، لانه الحركة عندك في السيف او القوة في السيف انت، لان انت تستخدم الزيوت، فيوم تستخدم القبضات ما راح تستفيد من الزيوت ومن القدرات كلها. شوف كيف الطاقة ترجع. إذا عجبك المقطع لا تنسى اللايك والاشتراك في القناة. ويوه صح، شوف هنا، شوف انتوا لو لاحظتوا من البداية انه ترى استخدم انا كل الدروع تالفة، الدرع والقفازات والحيدي اكرمكم الله، السيوف كلها تالفة يعني خربانة. كيف لو استخدمتها وهي صلحانة؟ عندي معدات التصليح بس انا ما استخدمتها متعمد عشان اوريكم قوة الدروع والزيوت. وصلنا لنهاية المقطع. إذا عجبك المقطع لا تنسى اللايك والاشتراك وتشرفنا بالقناة. لا تنسى قول سبحان الله وبحمده سبحان الله.